Guys، دابا 1:23. انا قبيلة كنت كنكتب داكشي اللي غادي خصني ندير، to do list تاع 2 سيمانات اللي بقاو لي قبل ما نمشي للمدرسه. Also كتبت فيها كاع داكشي اللي خاصني نتقدى. By the way، you're gonna see this a lot لحقاش كنكتب فيه to do list، diaries، shopping list، المهم اي حاجة تطيح لي في دماغي كنقدر نكتب. So the first step هادشي كامل هو خاصنا نجبرو بلاكار. عندي جوج بلاكارات، اللي فيه الحوايج، بلاكار اللي فيه داك التبقشيشه ديالي، داكشي تاع القرايه، ادوات، ميك اب، باش كنرسم، كاع داك التخربيق اللي ما غاديش يجي في الماريو كنحطو في هاد البلاكار. شوفوا، لقيت هاد الطابلو كنت حاولت نرسمو ديك المره، ما عجبنيش، ما عرفتش، المهم ما كملتوش، بقى غير محطوط. المهم نقدر نكملو من بعد. ليا كي جاكم؟ واش زوين نكملو ولا نخليه غير هكا وصافي، ولا خايب غير رمية؟ Anyway guys، عرفتي شنو؟ دابا يلاه 3:11 وانا باقا ما ساليت وفيا الموت النعاس، ما يمكنش. So now I'm gonna show you the things اللي درت. هذه كاميرا ديالي، هذه مانيطا كنحتاجها، كاميرا غنخليها. هادو شي دوايات وفيتامينات، هادو canvases اللي صغار، وحده غادي نخليها اللي هي هذه، وهادو غادي نعاود نرسم عليهم، هذيك كنت رسمتو انا. هادو some journals ديالي و some books from the previous years. هادو the books اللي كنقرا بعض المرات، اللي ما قريتهمش الصراحه، غير كنقول غادي نقراهم وعمري قريتهم. And some perfumes here. عندي makeup، the cotton pads، هنا فيها ال cold wax، and this is some stuff ديال الشعر، هذيك emergency kit، and my bags، هادشي تاع الرسم، my painting stuff. وهنا كاين داكشي تاع الجيل في هذه اللي لتحت، وهادو تاع الشعر حتى هما. وهاد البواطه كندير فيها شي تخربيقات الا كانوا عاجبيني، ولا شي حاجة souvenir بحال هكا صغيور، ولا عطاني شي واحد شي حاجة وبغيتها تبقى عندي. غادي خصني هادشي كلشي نرجعو للبلاكار ونقاد كل بحاجة في بلاصتها ونعقل على داكشي اللي غادي نديه معايا وداكشي اللي غادي يبقى انا في الدار. Welcome back to day 2 of packing with me. مرة كنا جمعنا داك البلاكار اللي كان برا، دابا غادي نجمعو الماريو. الماريو غادي خصنا نحيدو الحوايج اللي قدام، نحيدو الحوايج اللي مبقاوش كيجيو قدنا، نحيدو الحوايج اللي غادي نديهم معايا اللي I'm gonna set aside، نحيدو الحوايج اللي نبقاو نحيدو، ما نبقاوش نحيدو. شوفوا، بلا ما يدوي شي واحد على ماريو يقول مرون، حيت عارفه مرون، داكشي علاش غادي نجمعوه اليوم. Anyway، غادي خصنا نجمعو داكشي كامل. هنا فين قلت لكم كنت باغا ندير ديك العلاقه، ولكن ما عرفتش، حيت الا بغيت ندير العلاقة خصني نحيد هادي وهادي، خصني نحيد هادي، ولا حيدت هادي وهادي راه déjà كيف ما كتشوفوا كاينين الحوايج. وهادي بعدا هادو اللي لتحت كيعذبوني باش انني نوصل لهم. Déjà هنا لتحت راه دايرة غير حوايج البرد اللي ما كنلبسش، donc ما عرفتش الصراحة شنو ندير. واش نحيد غير هادي بوحدها ونخلي هادي نبقى نحط فيها الحوايج وهنا نعلق وما تكونش شي حاجة زعما اللي طويل؟ المهم ما عرفتش الصراحة كيفاش غادي يجي داكشي. Anyway، هادي كنت صايبتها شحال هادي، هادشي وهادشي، ما عرفتش واش كاملين غادي تعرفوا هادشي شنو هو وشنو كيعني، mais كاينه واحد la catégorie تاع البنات اللي غتقدر تعرف هادشي، دوك البنات اللي كانوا كيحماقوا على شي حاجة سميتها One Direction في شي وقيته من الوقيتات في حياتهم، ولا باقيين كاع كيعجبوهم، حيت انا I was so obsessed with them. عرفتي شنو لقيت؟ التيشيرت اللي قلت لكم تاع One Direction. هاما for the people اللي ما كيعرفوهمش، هادو هما One Direction. شحال اللي ملبس بعدا هذا اولا، ثانيا ما عرفتش باش توسخ، and it's so adorable، my dad made me this. المهم كنصايبوا لي بابا، باقي عاقلة قال لي اجي صايبولك. I love my dad، he's so nice، he's so sweet. شوفوا، ما عرفتش باقي كيجي قدي ولا لا، ولكن هذا راه كان عندي شحال هادي، وقيلا ملي كنت في ال cinquième ولا، donc شي 6 سنين بحال هكاك. واخيرا سالينا داك الجميع كامل اللي كان تابعنا. انا غادي نوريكم دغيا شنو درت. انا حطيت داكشي تاع الجيم ديالي اللي كنمشي به الجيم، لور حطيت البيجامات هنا، هنا بيجامات، هنا الليغينز. وهنا tops ديال ال gym. so هنا ليغنز، هنا tops، هنا حطيت shorts تاع صيف، تما dresses، هنا some tops اللي كنلبس، هنا tops ولكن هكا سميطات، ماشي تيشيرت ولا شي حاجه. اللور حتى هما tops ولكن اللي بكم، اللي هي حاطه les sous-vêtements وداكشي اللي كتلبس في الدار ولا كتلبس تحت الحوايج. اي هنا حطيت الحوايج، السراوال وداكشي ثقيل، داكشي تاع البرد. en fait اللي هي اللور كاع ما قربت الحوايج بزاف، خليتهم اصلا كيف ما هما، غير ضربت عليهم بعيني لحقاش déjà هما كبار، donc كلشي كيبان، وبان ليا داكشي اللي غادي نخليه وبان ليا داكشي اللي غنحيد. and هنا some dresses تاع البرد and that's it guys. وهاد الروينه كاملة اللي هنا راه هما الحوايج اللي غادي نحيد، لحقاش شحال من حاجة هنا ما كنلبسهاش، شحال من حاجة ما كتجيش قدي، شحال من حاجة ما بقاتش كتعجبني. donc غادي نحيد كاع هادشي اللي كاين هنا، ولا غادي نشوف شي حد نعطيه ليه، ولا ما عرفتش نرميهم ولا شي حاجه، ولكن على الاغلب ما غاديش نرميهم، غادي نعطيهم لشي واحد. and also غادي نشوف اختي واش تبغي شي حاجة منهم، لحقاش هي يقدروا يجيو قدها ولا يقدروا يعجبوها شي حاجة تما وانا ما غاديش يعجبوني. Today show you all of the stuff that I took. صراحة ماشي شي حاجة كبيرة اللي خديت بزاف. المهم نبدا باول حاجه، داكشي اللي كوموندات من Temu. ما كومونديتش شي حاجة بزاف لحقاش كانت اول مره، and it was good صراحه. ال quality تاع داكشي اللي خديتو كان عجبني. قلت لكم كانت اول مره، donc ما بغيتش نزعم، بغيت نجرب ونشوف داكشي كيفاش داير، وكان مزيان. هذه اول حاجه، هي ال LED، بغيت نديرو في البيت فاش غادي نمشي للمدرسه، بغيت نزوق به البيت. كنت خديت ديالي واحد لاختي، اختي دات ديالها، وهذا ديالي. صراحة زوين، فيه مترو، هذا احسن من اللي عند اختي، واخا هما تقريبا نفسهم، غير انا عندي فيه مترو وهي عندها فيه 2 متر. عجبوني فيه ال colors، ساهل، خاصو غير شي هذيك راس chargeur USB باش يركب فيه، sinon يقدر يركب في التلفازه مثلا من اللور في ال port USB، يقدر يركب في ال PC على حسب نتوما شنو بغيتو. زوين، فيه la colle ديالو فين يقدر باش يقدر يلصق وكلشي. كاين هذا زوين، حبيتو. كاين هذا اللي غادي نبقى نصور به الفيديوهات. It's a tripod، the first tripod ديالي، كتجي زوينة الصراحه، ما بيهاش، it's nice، it holds. I also have خديت هاد l'ensemble، كيجي بحال الشكل تاع ال Van Cleef، غير هو ماشي ال Van Cleef. فيه هاد السلسله، كاينه هاد ال gourmette، هادي حتى هي الصراحة زوينه، ها كيفاش كتجي في اليد. المهم تقلبي تقلبي، صراحة زوينين، ال qualité ديالهم ما بيهاش، وحتى الثمن ما كانش غاليين بزاف. There is this bracelet حتى هو، it's so nice and it's adjustable، لحقاش تقدروا تصغروا ولا تكبروا كيف ما بغيتو. كيجيو معاهم حتى حوالق اللي فيهم هاد اللعيبة هادي، وحده وحده، تا هما زوينين. وباش زوينين c'est que انا ودنيه فيهم حساسيه، ماشي اي حاجة كنقدر نديرها، donc شفتوني دايرة شي حاجة عرفوها ما كضرنيش، وهادو ما ضرونيش، واخا كنت كنقول راه غادي يضروني، ما ضرونيش، which is good. and شنو اخر كيجي معاهم؟ كيجي معاهم خاتم اللي تا هو ما عرفتش شنو هو، تنوريه لكم. بلاتي، ها هو. So there is the ring. The ring، it's nice، it's adjustable too. تا هو صراحة زوين، كيجي في المنظر، الا كانوا كاملين مديورين وغادي يجيو زوينين، بحال مثلا هنا دير gourmette مع الخاتم، ولا دير ال bracelet مع الخاتم ودير ال gourmette في اليد الاخرى، وسنيسله وطوينغات. المهم داكشي cute، زوين، حبيتو. It's not bad for the thing that I like it. Another thing اللي هو this cutie. This is not a ring light، ما نقولش ليه ring light، ولكن المهم as you can see نقدر نحطو هكاك نلصقو في التليفون. المهم that was it for Temu's products. ال commande تاع Temu صراحة ما تعطلاتش عليا بزاف، I think شي سيمانه ولا كاع ما كاملة، لا 2 سيمانات ما كاملينش، تكون شي 10 ايام بحال هكاك، يعني ما تعطلاتش عليا la commande. ولا حاجة في هادشي كانت دايرة غير 30 درهم، لحقاش كانت شي حاجة شي برومو ولا ما نعرف شنو، كلشي فيها داكشي ب 30 درهم. داكشي تاع Temu ما مفهومش، غير هو الا دخلتو ليه راه غادي تلقاو داكشي زعما زويون، it's worth it. المهم دابا باقي لي داكشي تاع القرايه. I took this، خديتها لحقاش كيعجبني نكتب، كيعجبني نحط داكشي كنكتبو soit في journals as I told you the last time، ولا المهم نكتبو في شي حاجة غير نشوف. وهذه كانت عندي واحد اللعيبة فاش كنت في اسبانيا، ماشي هكا tableau like a whiteboard، كان عندي واحد اللعيبة كيتخشاو فيها ال pins، هذاك ال pin's ولا ما عرفت سميتو، كان كيتخشى فيها وكنت كنعلق فيها الورق instead of انني نكتب عليها نيشان، حيت اصلا ما كانتش هكا، الا كتبت عليها ما غاديش تحيد داكشي. So I took this cutie اللي غادي نمشي وغادي نعلق ونبقى نكتب فيها داكشي اللي مهم، داكشي تاع to do list، داكشي اللي مهم، شي حاجة خصني نتفكرها، شي حاجة خصني نديرها، غنبقى نكتبها هنا. And خديت ليها brosse هادي باش نبقى نمسح وكتلصق، وخديتها في ال pink لحقاش I love pink. وهادو راه كانوا déjà جاو معاها هي واحد ال feutre صغيور، ها هو جا معاه حتى ال feutre كيلصق حتى هو. هنا كاتبه فيها to do list اللي يومين وانا عكزان عليها. صراحة درت فيها شي حوايج، ولكن المهم خديت colle لحقاش غادي نمشي نطبع واحد ال posters اللي غادي نعلقهم في الحيط، because بغيت نزوق البيت ديالي، علاش ما نزوقوش؟ Now ندوزو my favorite stuff، داكشي اللي كيعجب كاع البنات وكاع بنادم، اي واحد نقي، اي واحد زوين، اي واحد فن. ما علينا، اول حاجة بنات هذا زوين فن، عرفتي فيه جميع انواع الروايح. بعدا اولا هذا فيه ريحه ال fraise والزايز، المهم في جميع انواع الروايح، اي حاجة بغيتيها، بغيتي حلوه، بغيتي fruits، بغيتي شكلاط، بغيتي vanille، بغيتي glace، بغيتي قهوه، بغيتي شي حاجة fraîche، بغيتي شي حاجة ما عرفتش فيها ريحه العود، عرفنا. المهم فيها كاع الروايح، كاع داكشي اللي زوين، كاع داكشي اللي يعجب البنات وكاع داكشي اللي يعجب حتى الدراري، لحقاش عندهم حتى شي وحدين تاع الدراري، شي وحدين اللي ما فيهمش، ماشي ما فيهمش الريحه، ما فيهم ديك الريحة زعما هكاك mild، خفيفة بزاف. هادو زوينين ورخاص، ما غاليينش. راه كاينين اللي كيبيعوهم ب20 درهم، كاين اللي كيبيعوهم ب25 درهم، اكثرية كيكونوا غير فهاد الثمن بحال هكا. المهم هذا I also took this، صراحة هذا اول مرة نجربه، ولكن I love Dove، كيعجبني Dove على ود اللحم، كيعجبني الصابونه ديالهم، déodorant ديالهم. I think everyone loves Dove at this point لحقاش زوينه، شكون كتعجبوش Dove؟ خديت هذا، I'm gonna try it and I'm gonna tell you واش زوين ولا لا. كيف ما قلت لكم كتعجبني Dove صابونه، it's a must. هذه كاينه، هذه خديت هذه وخديت وحده تاع الخيار، ما عقلتش هي فين درتها. خديت هاد ال cute هادي، هاد الكيوته هادي، هاد الفه هادي، هاد الريحة هادي، ما يمكنش شي وحده ما تكونش دايزه عندها شي ريحه من هاد. It smells good، it's affordable، فيها بزاف القرعه، يعني it's worth it. كاينه هاد الريحة كتعجبني، وكاينه الريحة تاع ال vanille، وكاينه الريحة تاع ال fraise اللي كانت فيها شحال هادي. والريحه تاع ال fraise اللي كانت فيها شحال هادي it was so good. عرفتي بحالاش؟ بحال Burberry Her اللي كانت دابا كاين، اللي دابا كاينه بحالها فوتوكوبي، عرفتي فوتوكوبي، غير ما stupid حيدوها بدلوها. خاصني نمشي ندعيهم هاد المونوكوستو، نمشي ندعيهم. المهم حتى هادي خدوها، راه حتى هي كدير ديك 20، المهم بين 20 30 درهم على حسب كل store شحال كيبيعها ليك. خديت هاد ال palette تاع ال makeup، it's so nice، it's so cute، it's so adorable. فيها بزاف تاع ال colors، قال فيها شي 36 لون if I'm not 32 لون، وزوينه بزاف. كدير وقيلا 50 درهم، 50 درهم كدير. باش عجبتني دوك ال colors اللي فيهم brillant، داكشي داك ماشي اللي فيهم ال paillettes وال glitter باين، ولكن هادوك اللي كيبريو هادوك. خديت ايلاينر، خديت lip gloss، خديت lip liner، وخديت شي حاجة اخرى اللي نسيتها. خديت هادو تاع الشعر، I took three، هادي وهادي وهادي. المهم كيعجبوني، كيجيو زوينين في الشعر الصراحة بزاف، why not؟ And for jewelries خديت هاد الطوانك هادو. I can't tell واش هما ما كيديروش الحساسية ولا لا، لحقاش ما نعسش بيهم. Par contre هادو تاع Temu صراحة زوينين، عجبوني هادو، بت بيهم وما داروا لي حتى شي حاجه، ما ضروني ما حتى شي حاجه. I also took this cutie، I don't know if you can see it ولا لا. ها هو فيها butterfly and كتجي بحال هكا في اليد، see؟ كتجي زوينة بزاف الصراحه، it's so cute. I also took هاد الحوالق هادو، I don't know if you can see، راه فيهم واحد ال pattern اللي زعما زوينه، شتيو؟ بحال ما عرفتش، بحال الرخام، بحال ما عرفت شنو. المهم تا هما خديتهم من عند نفس السيد اللي خديت من عنده هادو، و they are cute تا هما. لحد الساعة زعما ما ضرونيش شي ضران ولا شي حاجه، و تا هما ما نعش بيهم ولا بقيت بيهم بزاف، غير كندوز بيهم هكا نهار، ساعتين ولا شي حاجة وكنحيدو. Anyways كان هادشي كامل داكشي اللي خديت. شي حوايج الصراحة نسيت، ما عرفتش اصلا فين كاينين، ما نكذبش عليكم. شي حوايج ما عرفتش فين محطوطين، ما وريتهمش ليكم، ولكن تا هما غير هادشي تاع self care، تاع like jewelries. لا، I think هادشي كامل اللي خديت في jewelries. صافي، هادشي اللي كاين. صراحة ما كانتش شي حاجة اللي بزاف، ولكن I'm gonna need them على ود المدرسه، so we're all good. المهم بقى لينا guys خاصنا نجمعو داكشي اللي غادي نديو. ما يمكنش نكون غير انا بوحدي اللي ما عنديش مع الجميع، زعما هكا نبقى نجمع غتطلع ليا الجميع في راسي. ما يمكنش من كثرت من انني كل مرة كيخصني نجمع. مني مشيت لاسبانيا وانا كنجمع، من اول مرة مشيت لاسبانيا وانا كنجمع حوايجي وكنجمع باليستي، صافي ولفت. ولفت كنجمع وكنحيد، كنجمع وكنحيد، كنجمع وكنحيد، كنجمع وكنحيد. انا عييت، انا عييت، انا مبقاش عندي الجهد. So غادي خصنا نجمعو داكشي. اليوم ما غاديش نجمع الحوايج، غادي نجمع غير هادشي اللي كنت دابا كنوريكم، هادشي تاع الدوش، تاع القرايه، تاع الاكسسوارز، تاع products اللي عندي وداكشي. Donc غادي خصني نديرهم في les trousses اللي عندي، and كل حاجة نحطها في بلاصتها وكل حاجة نجمعها مع اختها، and then من بعد غادي نجمع الحوايج وغادي نوريكم داكشي كامل فاش غادي نحطو في الباليزه. So as you can see، انا يلاه ساليت دابا جميع تاع الباليزه، ما ديتش شي حاجة زعما اللي كثيرة، puisque déjà المدرسة عندنا وسط l'internat وسط كلشي، donc ما كنمشيش لشي بلاصة، ما كنحتاجش شي حوايج اللي غادي نبقى نلبسهم. ديت داكشي اللي غادي نحتاج هكا شويه، ما ديتش حوايج البرد puisque راه غادي نعاود نرجع bien sûr للدار. ديت الحوايج تاع ال gym obviously because I'm gonna train there. ماشي ضروري نمشي للجيم، ولكن غادي نتريني غير في هكا نبقى نجري ولا شي حاجه. Also هنا كنت داكشي اللي جمعته البارح. المهم that's it guys، انا لا بقات ليا شي حاجة راه غادي نعاود نزيدها هنا، and then غادي خصني نجمع داكشي تاع الناموسيه، داكشي تاع العلاقات، صابون باش غادي نبقى ندير nettoyage، and that's gonna be it.